الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتابع دروس pour communiquer en français page 141 5e année de l'enseignement primaire الخامس ابتدائي صفحة 141. عنوان اليوم أو درس اليوم هو la lecture le respect de la nature احترام الطبيعة. دائما في دروس نتاع لا ليكتور كاين عندنا واحد الفقرة نتاع جو observe اي جو ديكوفر فيها افون لا ليكتور، يعني قبل ما نقراو هذا النص ونفهموا واش جاب لينا واش كان، حنا تنحاولوا نستنبطوا، يعني نقولوا اش ممكن يجيب لينا هذا النص قبل ما نقراوه، انطلاقا من الصورة، انطلاقا من العنوان، مجموعة من المعطيات، ونشوفوا من بعد ما نقراو نشوفوا واش داكشي فعلا اللي درنا في الاول، اللي درنا ليه التخمين ديالو بيهضر على هادي وبيتكلم على هادي وبيتكلم على هادي، واش هو هذاك ولا ماشي هو هذاك. دونك ها الفقره ها هي j'observe et je découvre avant la lecture، هي اللي قلت لكم دائما في لي ليكتور هكا تيكون، يعني قبل القراءه تاع النص. je relève le titre، لو تيتر هو معروف عندنا، دونك لو تيتر هو هذا لو ريسبي دو لا ناتور. شحال من فقره عندي هنا؟ 1 2 3 4 5، كل فقره درت ليها خضر انا. Le respect de la nature يعني le titre. Ok. Que représente chaque image. لاحظوا هنايا l'image الأولى هي اش تمثل لي هاد l'image الأولى. هي la première image représente un enfant qui se promène dans un village. يتنزه في قرية ما عرفناش اش من قرية، ولكن يتنزه يستمتع بالطبيعة ديالها. La deuxième image. La deuxième image هي اشنو فيها؟ كاين هاد السيد هذا مالو لاحظتوه منزعج من الدخان، لاحظوا هنا بينوا لنا الدخان، وربما هاد الازدحام لومبوتياج، وربما الصداع. حنا هادشي اللي قلنا. Un homme dérangé par la fumée هو الدخان السيارة et le bruit des voitures et aussi de l'embouteillage par la fumée et le bruit des voitures et l'embouteillage. هذا زدناه دركا كي لاحظتوا حطوا لنا السيارة متكية على سيارة. هاي اش تعني هنا؟ كاين الازدحام، او حدا اخرى هذا تعني الازدحام. الصورة الثالثة هي كاين واحد القناص ياك يتابع واحد الغزالة. كاينه واحد البنيه اخرى ولا شكون هذا شنو تيديروا؟ تيقطع هذا الورد، يقطعها ولاحظوا الجدر ديالها تنتج، ماشي قطع. لاحظوا هنايا الجدر ديالها حيده، وبالتالي ما باقيش غادي تنتج عندنا. ماشي ناضو قطع غير هاد الورده والجدر يعاود ينتج لنا الاولى الثاني، لا، لاحظتي هذا السلوك ماشي هو هذا. ها هي ان سنيبر هو قناص اسيون يحاول دو شاسي اون غازيل. اوكي، نمشيو لهاد الصوره الرابعه. لاحظوا هنا اش كاين الازبل، شوف واحد السطل الزبل فين طايح. شوف هاد الماء في الشانطي، لاحظوا هنا الشانطي، هنا السرب نتاع العموم، هنا هاد الشجر مقطوع لاحظتوه، كاين الاوساخ، ها الشجر اخر مقطوع، يعني كاين تلوث هنا. واش هنشوفوا اشنو؟ ديزاربر كوبي يعني اشجار مقطوعه، اي دي زوردور جوتي وازبال مليوحه فاش في الشارع العام، دون لا فيو وبيان لا ري برينسيبال. هنا ماشي اس غير نقطه حيت غير لا الشارع ماشي دي رو برينسيبال. دوك هادو الملاحظات ديالنا جاوبنا عليهم. ندوزو كوفون لي بيرسوناج. هاد الاشخاص اللي عندنا في هاد التصاور اش تيديروا؟ شحال من اشخاص عندنا هنا في 3 تصاور، حيت الصوره الاخرى فيها غير الازبل ما فيها حتى شي شخص. La première image, l'enfant profite de l'air et de la nature et ses paysages. يعني يستمتع هذاك الدري اش تيدير؟ تيستمتع بهواء الطبيعة وبمنظرها الرائع. بان ليه كاين الطيور الفوق، كاين الصفاء نتاع الجبال والتاج، كاين الالوان الزاهية، الخضرة الاخضر على في بانواعه، خضر مفتوح، يعني يستمتع، ما كاين لا زحام لا صداع لا والو. في الصورة الثانية اللي قلنا دون لا دوزيام ايماج، هي دوزيام. بروميير ايماج لوم فيرم سي زوري، داك السيد تيسد ودنيه باش à cause de dérangement
de rangement ENT, de bruit des voitures à cause بهذاك الصداع نتاع السيارات. La troisième image, l'homme dirige son fusil vers la gazelle. يوجه البندقية ديالو نحو الغزالة. السؤال الآخر, d'après le titre et les images, de quoi parle ce texte؟ انطلاقا من هذاك العنوان وهاد الصور علاش ممكن حنا باقي ما عرفناش ما قريناش ولكن ممكن ناخذوا هاد الفكرة اللي خدنا. لو تكست va parler du respect de la nature, يعني خاص الاحترام قد يتكلم حول أو عن احترام الطبيعة مزيان وأهميته إلى غير ذلك. لاحظوا هنا je manipule الفقرة الثانية et je réfléchis pendant la lecture, يعني خلال النص قراءة النص j'écoute la lecture du professeur خاصني نتصنت قراءة الأستاذ اللي هي تتكون نموذجية. je lis la première partie du texte du début tel de la montagne راهي مكتوبة غادي نوريها لكم. je relève les expressions qui qualifient le pays de la liberté. je cite les musiques de la montagne. أنا نمشيو بعد النقطة الأولى ومرة نديرو نشوفوا النقطة الثانية اش تكون ونجاوبوا عليهم. نقراو النص. Voici l'espace, voici l'air pur, voici le silence. Ici commence le pays de la liberté de se bien conduire. Ouvrez vos yeux et vos oreilles, fermez vos transistors. Pas de bruit, pas de cris, pas de moteur, pas de klaxon. Écoutez les musiques de la montagne, enterrez vos soucis et vos boîtes de conserve. Un visiteur intelligent ne laisse aucune trace de son passage. Ni inscription, ni destruction, ni désordre, ni déchets. Récoltez de beaux souvenirs, mais ne cueillez pas de fleurs, ou bien les fleurs. N'arrachez surtout pas les plantes, elles pousseraient des pierres. Déclarez la paix aux animaux timides. Ne les troublez pas dans leur affaire, n'allumez pas de feu au hasard, ne campez pas n'importe où. Certains gestes irréfléchis peuvent tout compromettre. في مكتوب ساميفيل extrait de commandement Parc national de la Vanoise. نعاودو دوكا قريت نعاود نشرح لكم بشوي باش تفهموا الكلمة. Voici l'espace, voici l'air pur, voici le silence. فاش تنقولوا voici l'espace ها هو دا الفضاء, ها هو دا الهواء النقي, ها هو دا ماذا السكوت. فهمنا؟ تتسمى الصمت. Ici commence le pays de la liberté. هنا تبدأ بلد الحرية. La liberté de se bien conduire. Ouvrez vos yeux et vos oreilles. حل عينك et vos oreilles ودنك تاعما. Fermez vos transistors. هاد لي ترانزستور تنقولهم بحال مثلا داكشي نتاع الإذاعات الراديوات, جهاز الراديو الصغير تاع. Pas de bruit, ليس هناك ضجيج. Pas de cri, لا للصراخ. Pas de moteur, ما كاينش الموتور تاع السيارات أو الدراجة النارية. Pas de klaxon, ما كاينش Écoutez les musiques de la montagne, يعني موسيقى نتاع الجبل. Enterrez vos soucis et vos boîtes de conserve. هاتي يقول لك ادفن همومك et vos boîtes de conserve. Un visiteur intelligent ne laisse aucune trace de son passage. شي زائر اللي هو ذكي ما يخلي حتى شي تراس, بمعنى يعني واحد اشنو تراس هو اثر de son passage المرور ديالو. Ni inscription, ni destruction, ni désordre, ni déchets. Récoltez de beaux souvenirs, mais ne cueillez pas les fleurs. Récoltez de beaux souvenirs, mais ne cueillez pas les fleurs. هنا جمع واحد نحصدو فاش تنمشيو تما تنحصدو بمعنى تنجمعو ذكريات جميلة. mais ne cueillez pas les fleurs, c'est-à-dire ما نقطفوش الورود
نشوفوا فيهم نتمتعوا بهم ونخليو الناس اخرين من ورانا يجيو يتمتعوا بهم. نغاشي سيرتو با لي بلونت، لا ننزع ماذا لي بلونت الاشجار. il pousserait des pierres, déclarer la paix aux animaux timides. Ne les troublez pas dans leur affaire, n'allumez pas de feu hasard. ما نشعلوش العافية أو النار كيف ما بغينا، حتى إلا شعلنا فشي بلاصة تكون بعيدة على الأشجار ونقضيو بهم وندفنوها فوقها الرمال. نو كومبي با نامبورت أو، ماشي فين ما ولنا نخيمو نحطو الخيام ديالنا. certains gestes irréfléchis peuvent tout compromettre. يعني يمكن لبعض الإجراءات أو السلوكات ديالنا طائشة إيريفليشي، طائشة أن تعرض كل شيء للخطر. كتعرض إلا غير شعلنا العافية وما ديناش فيه ولا خليناها من ورانا يقدر يجي البرد ويقبض في الوراق نتاع الشجر وبالتالي تحرق الغابة. ولا تحرق الغابة راه ما هي ما لونها. منين جا هاد المقال ولا هاد المقطع سامي في ليكستري دي كوموندمون بارك ناسيونال دو لا فانواز. جيكوت هنا لا ليكتور دو بروفيسور، احنا قريناها دونك ضروري تسمعوا الاستاذ ديالكم. هذه قراءة أولية. Je lis la première partie du texte du début de la jusqu'à de la montagne. قريناها. Je relève les expressions qui qualifient le pays de la liberté. هنا je relève les expressions qui qualifient le pays de la liberté. يعني كاين l'espace. Voici l'espace أول جملة. Voici l'air pur. Voici l'air pur. هذه بلد الحرية اللي تقلناها. Voici le silence. يعني بلد الحرية. كاين جمل أخرى راهي في السطر الثالث. La liberté de se bien conduire. Ouvrez vos yeux et vos oreilles, fermez vos transistors. Je cite les musiques de la montagne. شنو هما هاد لي ميوزيك؟ كاين زقزقة العصا فيها تتسمى لو بيبان. لو بيبان زقزقة العصافير هذه الموسيقى نتاعتاش تاعت الجبال أو القرى. كاين بالنسبة لصوت الرياح، خرير المياه، أو الماء، أو ruisselante. اش اخر؟ صوت الرياح. le son نتاع le vent, le son du vent. quoi encore? vent. صوت الرياح. صافي. ننتقل الآن للصفحة 142. Je lis la deuxième partie de enterrer jusqu'à des pierres. كاين هذيك الفقرة. Je note ce que doit faire le visiteur intelligent. هذاك le visiteur intelligent راه قال لنا في الصفحة اش خاصو يدير. Ne laisse. نكتبو من هنا. Ne laisse راه كلشي كاينين في النص. Ne laisse aucune trace de son passage, ni désordre, ni déchets يعني الأجزبال، النفايات etc. كلشي كاين غير في النص. Je lis la troisième partie de déclarer jusqu'à la fin. Je relève les deux conseils donnés par l'auteur. شنو هما les conseils donnés par l'auteur؟ كاين قال لهم يعطاهم جوج النصائح. شنو هما؟ n'allumez pas de feu au hasard. قال لهم واحد نصيحة أخرى. ne campez pas n'importe où. قلتها لكم قبل. ne campez pas n'importe où. كيف ما بان لكم تبقى تحضير الخيام منه. كاين بلايص اللي خاصنا نحطو فيها الخيام. نعم. اوكي.
نمشيو avant ou bien après la lecture. كانت قبل لا ليكتور avant la lecture دوكا après la lecture. je retiens. هادو فاش تشوفو جو retiens خاصنا نحفظهم حيت غادي ينفعونا في اي وقيته خلال المسار الحياة ديالنا وقد ما تنقراو تنتلاقاو مع هاد دائما هاد الكلمات هاد المصطلحات قد ما حفظناهم تيسهلوا عنا الطريق من بعد. se bien conduire, ne pas faire de mal, ne pas nuire. transistor, petite poste de radio, داك الراديو الصغيور. souci, tracas, problème, الهموم المشاكل الى غيره. destruction, les dégâts يعني الاخطاء هادوك يعني داكشي اللي تلفنا لي ديغا داكشي اللي تلفنا. troubler, déranger, des gestes irréfléchis يعني سلوكات طائشة غير عقلانية. geste irresponsable يعني لا مسؤولة. اوكي نمشيو جو مونطرين. je lis le texte et je respecte la ponctuation. خاصني نقرا النص ونحترم علامات الترقيم اللي فيه. j'écoute la lecture des autres camarades. نستمع الأصدقاء والصديقات ديالي ونستافد منهم فين تنخطأ ونسمع لهم هما بلاص الحاجة اللي حسن هي اللي نخليها في دماغي. je relis la dernière partie déclarée en mettant les verbes au présent de l'indicatif à la première personne en mettant بوضعنا اش أفعال في présent de l'indicatif à la première personne du singulier. أي فعل لقيناه في présent نديرو معاه première personne du singulier يعني je. هنا la dernière partie تتكون déclarée. هيا jusqu'à quand déclarer la paix aux animaux timides jusqu'à compromettre. لاحظوا حنا غادي نمشيو باش ما نكتبوش النص كامل من جديد غادي نمشيو غير الافعال اللي هما كاينين وغالبا كاينين في الامر نقلبوهم مناش مع الجو. يعني انا اللي بغيت ندير هذا الفعل هاي انا دونك انا حاولت نكتبهم وما نضيعوش الوقت. غادي تلقاو لو فيرب ديكلاري غادي ندير جو ديكلار ونكتب الجمل اللي تبعهم الكلمات اللي تبعها. من بعد غادي نعاود نوصل هنا je ne les trouble pas غادي تلقاو troublé je ne les trouble pas etc. نمشيو عاد ثاني تلقاو allumer n'allumer pas de feu غادي ندير je n'allume pas de feu. هنا غادي تقول ne campez pas n'importe où غادي ندير je ne campe pas وكمل n'importe où. انا حاولت نقصر باش ديريكتومون نستغلوا الوقت وما نطولوش الفيديو. نمشيو للفقرة je m'évalue. je relis le texte attentivement et je note les conseils que nous donne l'auteur. بمعنى نشوف النصائح اللي عطانا شكون الكاتب. قال لنا ne cueillez pas les fleurs قلتها لكم قبل. n'arrachez pas les plantes. n'allumez pas du feu au hasard. ما ننزعوش الاشجار ما نقطفوش الورود ونخليوهم للناس اللي من ورانا. ما نشعلوش العافية غير فيما ولنا ونخليوها من ورانا. نمشيو j'écris ce que j'ai retenu de ce texte يعني اش ممكن نستافد لا نتوصل ليه اللي وصلت ليه من وراء النص. il faut respecter de la nature يعني يجب احترام الغابة لأن أنا الأول اللي غادي نستافد منها. الحيوانات ديالها الشجر ديالها بيوصلوني للمدينة إلا كنت ساكن في المدينة. الطيور بينفعوني بيجيو بينفعوا السلسلة الغذائية إلى غيره. يعني خاصني نحترم الطبيعة وإلا واخا ما احترمتهاش راه ما تنحترمش راسي وغادي نخرج على راسي. je consolide mes acquis. je relis le texte خاصني نعاود نقرا من جديد. j'élabore avec l'aide de mon groupe un panneau يعني واحد الخطط des instructions panneau qui indique aux visiteurs la nécessité de respecter la forêt. اللي قلنا la nature en général و la forêt بصفة خاصة. فهمتوا اشنو كاين؟ يعني غادي نقاد بمساعدة المجموعة ديالي واحد اللافتة بانو فيها مجموعة من التحذيرات دي انستركسيون فيها مجموعة من التعليمات كي انديكو فيزيتور اللي تتبين من الزائر لا نيسيسيتي ضرورة احترام الغابة. بروجي دو كلاس هذا بروجي دو كلاس يعني مشروع القسم. جو بارتيسيب à la confection d'un dépliant sur la protection de l'environnement. يعني هنا كونفيكسيون هذا نشر ندير واحد عمل تاع نشرة اش sur la protection حماية البيئة. لنا لقاء في درس مقبل بحول الله تعالى. نتمنى أنكم تكونوا استفدتوا. ما تنسوش
تضغطوا على زر الجرس باش توصلوا بأي فيديو يسجلناه جديد وبأي جديد من غير الفيديوهات. لا تنسوا كذلك تحطوا التعليقات والملاحظات ديالكم، تيساعدونا حنايا وتشجعونا على اننا نقدو شي حاجه مزيانه ونتجاوزوا الاخطاء اللي تنديروها الا ما شفناهاش. وشكرا للجميع، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.